السلام عليكم، اهلا بيكم في قناتي. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض كيك الزبادي بجوز الهند. كيك سهل جدا وبسيط، وان شاء الله طعمه مميز ومختلف، برده يعتبر من الكيكات اليوميه العاديه، لكن تكات جوز الهند بتديله طعم حلو جدا. هنشوف مع بعض المقادير. معايا 4 بيضات، هحط عليهم كيس فانيليا، وهحط عليهم كوبايه سكر عادي، وهضربهم مع بعض بالمضرب اليدوي. لو حابه تعمليه في الخلاط مفيش مشكله، ده راجع ليكي، لكن هي سهله جدا، مش هتاخد وقت. المضرب اليدوي كده حوالي دقيقتين بالظبط، هتلاقي الصفار لونه فتح شويه. ومعايا كوبايه زبادي، دي مش كوبايه زبادي اللي هي 150 جرام، لا انا مزوده عليها، يعني بمعدل كوبايه زبادي من الكوبايه اللي انا ضفت بيها السكر، نفس المقاس ده مليتها كلها زبادي. برضو افككهم مع بعض واضربهم كده. انا ضفت معايا نص كوبايه زيت، وبقلب زي ما انتم شايفين كده علشان خاطر كله يتجانس مع بعضه، ولو في اي تكتلات من الزبادي تفك. وهحط معايا معلقه عصير ليمون، هتدي طعم حلو قوي، معلقه اكل كبيره. وهضيف معايا دي كوبايه جوز الهند. جوز الهند اللي انا بستخدمه مبشور ناعم مش خشن. معايا كوبايه دقيق، ومعايا كيس بيكنج باودر. كيس المضر اللي معايا دوت يعني معلقه كبيره من هي معلقه الشاي مليانه، او 15 جرام، تمام اللي بيسأل على الجرامات. وهضيف عليه كمان نص كوبايه نشا، هنخلهم بقى مع بعض كده كويس عشان تكتلات البيكنج باودر. ومعايا الصينيه بتاعتي او القالب اللي هستخدمه ايا كان حجمه، مبطناه بالزيت والدقيق، ومشغله عندي الفرن على درجه حراره 170، واحط عندي الكيك بتاعي لغايه لما يستوي. بعد ما حطيتها كده بالمنظر ده، هجيب عندي بقى حاجه بسيطه كده جوز الهند، وارشها على الوش. انتوا شايفين معايا شكل الكيك بتاعي بعد ما طلع. طبعا انتفخ على مكان محطوط في الاول، وهش جدا وطري. انا سبته بس هدي خمسه شويه كده، وحاولت افككه شويه، لقيته فيها كيك بصراحه. انا حاولت افككه بالاسباتولا، هقلبه بقى معاكم. وزي ما انتم شايفين معايا الكيك بتاعي بعد ما استوى لونه جميل جدا، وجوز الهند مخليه هش خالص. شايفين هش ازاي جميل. هرش عليه بقى انا رشه كده خفيفه يعني جوز الهند من فوق. ومعايا هنا ده مكعب شوكولاته انا سيحته مع معلقه لبن وربع معلقه زبده كده في الميكرويف مع بعض كده، هحطه عليها يدي منظر حلو، وبرده بيدي طعم جميل. زي ما انتم شايفين معايا شكلها، هقطعها بقى معاكم عشان اوريكم شكلها من جوه عامل ازاي، وتشوفوا هي قد ايه هشه، وقد ايه الزبادي والنشا وجوز الهند عاملين تغيير حلو قوي. ان شاء الله هتحبوها وتعتمدوها كيكه يوميه. شايفين من جوه عامله ازاي، عشان بس ايدي هتعصم شوكولاته. شايفين عامله ازاي هشه خالص جميله، وطعمها خطير. ان شاء الله لما تجربوها هتعجبكم وهتعجب اولادكم. ما تنسوش بقى لو عجبتكم الوصفه بتاعتنا النهارده تعملوا لايك وكومنت حلو منكم. اشوفكم على خير الوصفه الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.